صباح الخير. عليك بحاتي. ان شاء الله انبسطت من الحمام. اي والله والله كيفت، كتر خيرك. ان شاء الله ان شاء الله عبال عرسي. ان شاء الله ان شاء الله قريبه، بس انت شد لي همتك شوي. ايه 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 ضروري. شو؟ يا لطيف. شو بك؟ شوف لي. شوف ليش مجمعين الناس هيك. خير. استغفر الله العلي العظيم. شوفي الشيخ عبد العليم، بالله شوفي شوفي. اللهم عافينا، بعدين بحكي لك. يا لطيف يا لطيف، الطف يا رب. شو هالريحة هاي؟ اهدا شيخ فهمي اهدا. هي أحلى ريحة شميتها بحياتي. لك شيخ فهمي قلت لك بعدين راح أحكي لك. استغفر الله العلي العظيم. Bonjour، مرحبا. Bonjour، اهلين سعد، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عدم المؤاخذة يا خانم، يمكن حضرتك مخربطة، هون حلاق رجالي. Jamais، ماني مخربطة. مو هي دكانة مسيو شوكت؟ مسيو شوكت؟ ايه ايه مزبوط. يعني هو ابو عصام. وين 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 يا خانم؟ يا خانم، يعني عدم المؤاخذة هيك ما بيصير، ما بصير هيك تفوتي، مي حلوة، لميتي علينا الحارة، شو القصة؟ أنا جاية أسأل عن شوكت. وينه بالبيت؟ شو هاد؟ لا حول ولا قوة إلا بالله.